السلام عليكم الناس الكل. بعيدا على التعصب والتنظير والتمقعير والجو هذاك الكل اللي برشا توا خرجوا بعد الخسارة الثانية نتاع l'équipe nationale، الناس الكل حتى اللي ما يفهمش في الكورة ولا زعما هاكا يفهم. انا en tout cas راني نفهم في الكورة ونكور مع برشا كورجيه. اللي حبيت نقوله خسارة كبيرة vraiment، شيء اسف، حلمه كبيرة مشات، وانا متاسف برشا على التوانسة اللي مشاو مساكن لروسيا. مشاو الطبقات الكل اللي لاباس عليهم برشا، عندهم برشا فلوس، مشاو سياحه، ربي معاهم. مساكن اللي مشاو وبالحق تسلفوا فلوس وباتوا في الشارع وقسموا كسكروت وما هذوكم مسخفيني، وهذوكم اكبر كسب من هال coupe du monde هذايا. ولكن في نفس الوقت نحب نقول راهو كل شيء يجي كان بالخدمه. الخدمة بعد تقرا فاتحه، تقرا اللي تحب، انا مع الجو هذاك الكل، لكن le plus important هو le plus important الخدمه.